سلام البنات، دائما مع منتجات متوفرة في السوق الجزائرية ورأي الصريح فيها. منتج اليوم هو كريم الترطيب ذو القوام المائي من نيتروجينا. هو كريم كما قلنا ذو قوام مائي خفيف. هاوليكم القوام تاعو البنات. هذا القوام المائي الخفيف كي تحطيه على البشرة تاعك وكانك حطيتي الماء، البشرة تمتصه بسرعة وما يبقاش هذاك القوام الدهني المزعج على البشرة تاعك ويرطب لك البشرة تاعك. هذه العبوه فيها 50 مليلتر، دير 120 الف في السوق الجزائرية، تشد لك بزاف وتمشي معاك بزاف، خاطرش كمية صغيرة تافي بالغرض وترطب لك البشرة تاعك بشكل جميل جدا، وصالحة لجميع أنواع البشرة لأنها ذات قوام مائي. ننصحكم به ولا لا؟ oui ننصحكم به. نعاود نشريه كي يخلص ولا لا؟ oui نعاود نشريه. كان هذا فيديو اليوم، ما تنسونيش من التعاليق وال j'aime والاشتراك.